أمر بردا جمعا حبل خسر خلقا سبحا سبقا شأن صبحا ضبحا عبدا عدن عشر عصف غرقا غلبا فصل قدحا قضبا كأسا كدحا لغوا مسك نخلا نشطا نفس نقعا يسرا أبقى ترضى تنسى يخشى يسعى يتلو يدعو تجري يهدي يغني ألقت أمهل اقرأ فارغب فانصب وانحر أخرج أرسل أغطش أفلح أكرم ألهم أنشر أنقض دمدم عسعس أعبد نعبد يخرج يحسب يشرب يشهد ترهق تعرف أقسم يبدئ ينفخ ينقلب يوسوس ثقلت حشرت سطحت كشطت نشرت نصبت أثرن وسطن فرغت تأتون يسقون يفعلون يعملون يعلمون يضحكون يكسبون يدخلون ينظرون تعبدون أنعمت أنذرنا أنزلنا خلقنا رفعنا وضعنا نطفة عبرة زجرة تذكرة مسفرة مؤصدة مسغبة مقربة متربة تضليل تقويم تكذيب تسنيم مسكينا ممنون محفوظ مختوم مسرورا مشهود أبوابا مصفوفة أزواجا أشتاتا إطعام أعنابا أفواجا ألفافا قرآن الحمد والفجر والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارعة وإذا الموءودة
المرء كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعطيناك الكوثر